يركب والليل والخيل والبيداء. ابو ريق ما متقدم ماكو هذا. وين نروح؟ غير هذا الدرج. خلاص يا يلا روح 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 حتى تروح. انا ابو العدس. وين صار؟ تاخذ صور؟ احنا سوينا خطه. ولد ولد. شو يمينك؟ شو هلا بيهم، هلا هلا قواهم الله. يبا هاي محافظة الناصرية. حياك الله بيهم. وياكم الله وياكم. هلا وياكم هلا وياكم. شيل شيل. رابط واحد. على راسي والله. الغيرة ذي قار اهل كرم اهل غيره، احنا من محافظة واسط وهذا بالناصريه. قلعه سكر متميزة هي وشيوخها وعشائرها والكادر مالها. اهلا وسهلا بيك وهلا وحياك. اهلا وسهلا بيك وهلا وحياك، ويا من مكرم عدوك مر بيمناك، ويا حلال المشاكل قل لي وين القاك. اعطيني العنوان الكامل خافت عنا وين القاك. يقول وطواها بين الدنيا كانت تحكي بالجود، ولك سعدت للمريخ كانت تجربك. سعدت للمريخ كانت. سيد حجي. نعم حجي. احنا نشكر اهل الناصريه على هاي التقدير. مو غريبة مو غريبة على اهل الناصريه. ساعة التحرير الشرف، والله يوفقكم ذبحه والذبيحة ويابا ودكتور، ونشكر الطباخين ونشكر الكادر مال الناصريه كافة، نشكر الابطال وهم اهل الناصريه قبل طبوا البرلمان، طبوا البرلمان نعرفهم خوش اهل الناصريه ابطال والله ابطال. وعليك زود حجي وعليك زود. قلع السكر قلع السكر انا اعرفها انا اعرفها وزايرها وشايفها الحجي. قلع السكر ابطال اهل غيره اهل كرم ما يرد لهم ولا فقير.